قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن شاب وسيم قاسي بيتقابل مع حبيبته اللي سابها من 18 سنة وبيبقى رئيسها وبيحاول يتقرب منها من تاني، وده رغم العداوة اللي بينهم من زمان. فيا ترى يرجعوا لبعض ولا لأ؟ ده اللي أنا أعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير. ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع التحدي اللي حصل بين يون وسوك على ان الزهور هتزهر، ومقابل ده لو اتحقق فهي ترتبط بيه، ولو لا فهو يمشي من المكان. وبيمشوا مع التحدي ده، فبيعدي اليوم وبتلاقي انه منحها من التقرب من المنطقة، وبتكون لسه بتراهن ان مفيش اي حاجة هتحصل وهي اللي هتفوز. ومن هنا سوك بيجي وبيكون بيتكلم مع جد سيوك وعاوزه يعمل الحفلة علشان يخلي جاي يسكت بقى ويهزمه خالص، بس سوك بيكون مش في باله خالص. فبنروح لجيو اللي بيكون مشغول كتير وبيعرف يوم بده، وده بسبب الملعب اللي يعملوه، وبيخليها تروح لهونغ وبتعرفه ان جيو عاوزهم، وده علشان يخططوا علشان يشتغلوا كويس. وبتكون بيتعامل معاه بشكل غريب عشان هي مرتبكة، ولما بتيجي تتكلم وحش على سوك بيجي على طول، وبتعرف انها تعمل ده عشان الرهان اللي عمله واللي بيقول في النساء اصلا، وبيحاول يبان قدامها انه مش في باله خالص وبيخليها تمشي. فبيروح يتكلم مع هونغ وبيركز فيه. فبيعدي الوقت وهونغ شغال، بس البنت دي بتجيله وبتصدمه. فهنا كونغ بيكون مع يون وبيجمعوا الطلاب عشان يلعبوا، بس البنت دي بتكون في حاجة غريبة. فبيعدي الوقت وبيجتمعوا هما الأربعة وجو بيوزع المهام عليهم، وبيعرفها في ان السوق عرفه في ان ما يديش لمهام كتيرة كالمعتاد، وده بيكون مش عاجبه وناوي يتكلم معاه تاني. فبتروح تنظف المكان مع كونغ اللي بيكون مركز فيها جدا وعاوزاه يقول اللي بباله، وبيعرفها وبيقرب عليها وبيخليها مستغربة، بس بيروح يرضى لها في انهم ياكلوا سوا على حسابه، بس هي بترفض وبتروح تخلص عملها. فبنروح لكيونغ اللي بيكون بيتم بجيه كل فترة دي وبيحاول يصلح عربيته، وبيعمل ده بالفعل وبيشوف صورته مع ابوه من زمان. فبيخرج فرحان انه شاطر في كل حاجة كده وبيخليه يمشي بما انه مشغول، وجاي بيكون حبه كتير ومعتبر ابنه. فبيخرج فرحان انه شاطر في كل حاجة كده وبيخليه يمشي بما انه مشغول، وجاي بيكون حبه كتير ومعتبر ابنه. فبنروح لسوك اللي بيكون في المكتب وبيتابع عمل يون مع كونغ ومش عارف ان ليه معلمة تعمل ده، وفجأة تشاب تيجي وبتقرر تكلمه علشان كانت عايزة تشوفه، وبيعرفها في انه مشغول على طول وعشان كده مش بتشوفه. فبتقوله في ان الرهان اللي عامله مع يون حقه فعلا ولا لا، علشان هي كانت بتتابعه في كل مكان بيروح فيه، ومن الواضح انها بتكراش عليه علشان هي فضلت في المدرسة عشانه، وانها كانت معجبة بيه من ايام الدراسة، بس شايفة في ان ده مش همه، والحاف انها عارفة كل حاجة من زمان في انه كان مرتبط بيون، وانها قالت ليها انهم كانوا مرتبطين في السر لمدة 3 شهور، وبيكون مستغرب انها تقول لها اي حاجة كده. فهنا يوم بتخلص عمله وهي تعبانة وسوك بيروح لها، واما جو بيكون بيتكلم عليها هي وكانغ بتخبيها على طول عشان محدش يشوفهم، وبيفضل عاوزة تكلفها مهام اكتر بس هي بتكون رافضة، وبتخطط ازاي تعمل عرض عشان يعجب سيوك. ولما بيمشي بيقوم على طول وبتكون مرتبكة منه وبتمشي على طول. فبتروح لسوق اللي شايفة في ان سوق بيعملها بلطف وهي بيعملها بأسوأ، وشايفة في ان في اشخاص كتيرة مش بيحبوها هنا، وبتخطط في انها تمشي عشان تروح بقى. فكان بتروح ليها وبتعرفها في انه يكون في اجتماع بكرة، وبتخليها تروح تشتري فاكهة، وبيقرر في انه يروح معاها، وبتجري فترة كبيرة كده وماشي معاها. فبتمشي وبتلاقي سوق موجود وبيعرفها في انه يتم بكل حاجة، فبقاش تكلف اعضاء التدريس بحاجات مش مهمهم وانها تسمع كلامه وخلاص، وبيجبرها على ده وبيمشي. فبتروح عشان تشتري الفاكهة اللي هي بتحبها وبتجيب كل حاجة وبتمشي، ولما كان بتشوف السعر بتتصدم. فاللي بيكون ماشي مع سوق اللي سايق اصلا وبيكون بياخد عليه في المعاملة جدا، بس هو ماشي بيفتكر زمان وقت ما كان قاعد مع يون في المكان اللي مش بيجي في حد هنا، واللي بيكون خايف منه بس هي بتكون حباه وبيسرح ويمشي على طول. فليه بيشجعه في انه يروح للبحيرة دي بدل ما يندم، وبيوافق بالفعل. في المقابل بتكون ماشية في الغابة مع كونغ ومستغرب منها وبتعرفه ان بسبب الاشباح فمفيش بشر بيجوا لهنا، وبترعبه جدا بس بيمشي وبيكون خايف، وبتخليه مرعوب وراح يشتري مشروبات. فبتكون قاعدة تتأمل كعادتها وسوك بيجو بيشوفها وبتتصدم لما بتشوفه هنا وبتشكه في اللي متابعها، وبيكون معترض على انها تيجي في المكان ده وبيقول نفس كلامه زمان وبيتصدم. فبتفتكر من زمان وقت ما كانت بتسأل زميلها في ان اللي معجب بيها، وعشان كده بيقول في انها علشان مختلفة فشدته كتير، وبتكون بتفكر في كلامه ده. وفجأة سوك بيجيلها وبيكون مش عايزة تخرج آخر الأسبوع علشان هي تمطر، وبتلاحظ في إنه مش عايزة تروح هناك. ولما الميعاد بيجي بتكون محتارة وقررت في إنها تسمع كلامه، وبتقول في إنها إزاي تكون معجبة بسوك،
ولما اعترف بمشاعره ليها بتقول في انها مش معجبة بيه وبتزعله، بس بترجع في كلامها وبتعرفه في انها معجبة بيه وعاوزة انهم يرتبطوا وبيفرحوا وبيحضنوا على طول وبيفرحوا جدا. فبيعدي الوقت وبيجي ميعاد الاجازة بتاعتهم وما بتصدق في انهم يخلصوا علشان يروحوا يتقابلوا سوا، وبيروحوا يخرجوا هما الاتنين ووصلوا لمكان البحيرة ده اللي ما كانش عاوز يكون فيه ومش عاوز انهم يرتبطوا في السر كده، وده علشان جدها مش حابه حاليا علشان عيلتهم اعداء اصلا، وبتحاول تصبره وبتكون مرتاحة وهي معاه وحاسة بأمان كده وبتأثر فيه جدا، وهو برضه بيهتم بيها وبيتفقوا يعملوا ايه بكرة وبيهزروا. فبتيجي ماشية بتضحك عليهم طبعا، وده في انها تروح تقابل سوك وبتروح له وبيجروا سوا هما الاتنين وبيقرروا يركبوا عشان يروحوا للبحر اللي بتحبه وبيجروا عليه هما الاتنين وبيهزروا وبيعيشوا أجواء رومانسية. بس بعد البدايات الحلوة دي بتبدأ المشاكل وهو بدأ يهمل فيها، وفي مقابلتهم لغاية ما بيروح ليها وبيروح يتقابلوا عشان يصالحها وبيتصالحوا هما الاتنين فعلا، وشايف إنها جميلة وعشان كده بيجي يبوسها بس هي بتضحك علشان الموضوع غريب عليها وبيقرروا يحاولوا تاني بس بتفضل تضحك برضه لغاية ما بيبوسها وهي بتحب ده جدا وبيبوسوا بعض. فبيعدي الوقت واصحابهم بيخلوهم يخرجوا معاهم ولسه مش عايزين يعرفوا حد بعلاقتهم سوا، وبيمشوا هما الاتنين يجيبوا طعام بس وهي بتشتري بتلاقي في ان في بنت معجبه بيه وبتتضايق جدا وبتمشي تنكد عليه علشان ازاي ما يرفضهاش كده وانها ما عادتش هتثق فيه ومش عايزاه يرن عليها تاني وبتسيبه وبتمشي. في اليوم ده جاي رفض وكان بيتكبر على سيوك وخلاه يتعب، ولما وصلت فنو وقع واتكسر وده وهو رايح المشفى، ومن وقتها وهي ما شافتهوش وبيكون مش بتواصل مع اي حد خالص وهي بتبكي علشان مش عارفه توصل له. فبتكون تعبت فجأة وهي بتبكي، وده في نفس الوقت اللي اشترى فون وكان بيرن عليها ما كانتش بترد وبيبكي كتير وفكر في انها اتخلت عنه. فبيجي يوم عيد ميلادها وان لو انفصلوا فيتقابلوا وقت اول سقوط للتلج، وبتفتكر ده هو كمان كان فاكر وراح لها بالهديه اللي طلبتها منه مخصوص، وبيوصل لها بالفعل وهو مرتبك وبيكون مش عارف يحدف لها ولا لا، بس هي مش بترد وبيخلص الطوب اللي معاه وبيبكي انها مش مع براء رغم انها مش موجوده اصلا، وده وهي مستنياه وبتبكي برضه. وبيكون هما الاتنين بيعانوا بس بعيد عن بعض وفضلوا وقت طويل مستنيين التاني لغاية ما مشوا وتخلص من هديتها دي. فبتيجي وبتكون شايفة في انها ما ظلمتهوش وناوية تخلي الحفل ينجح، بس ده بيكون مش همه وبيمشي على طول وبيفتكر كلام تشي في ان هو يتخلى عنها. فتشي بتكون وحيدة وبتفتكر كلام سوك وانها راحت لاشان هي معجبة بيه ولسه حاسه بكده لغايه دلوقتي. فبتفتكر وقت ما كانت مع يون زمان وشافت في انها حزينه وبتجيب لوم عليها علشان اكيد سوك متضايق وبقى يكرهها وده وهي بتحبه جدا ومش عارفه تتصرف ازاي، وده خلاها تقعد معاها. بس وقت ما رن عليها وبعت رسايل تشا قررت تمسح كل حاجه وقالت في انها ما تتصلش بيه تاني وحذرته، وبتكون بنت قلبها اسود فعلا وبتبكي. فبتكون مع كونغ وشربت كتير وبتيجي ماشيه بتقع في البحيره وعشان كده بيروح يلحقها، وكمان سوك بينط على طول عشان ينقذها وبيعمل ده بالفعل. والجزء بيخلص على هنا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. تابعونا، سلام.